عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في الفيديو بتاع النهارده هنتكلم عن فوائد قشر البيض وطريقة تقديمه لطيور الزينة. الفيديو بتاع النهارده هنعرف كل ده، وهسيب لكم الفوائد بتاعته تحت في الديسكريبشن بوكس او في صندوق الوصف. وانا نايبه حاجات بتاعت امبارح وانا بصنع قشر الزبرة. نحطهم على جنب اهو. ده قشر البيض. بقول لكم انت ازاي هتحضره بالشكل ده. اول حاجه بعد لما انت تسلق البيضه نفسها، خلاص سلقت البيضه او مكسرها او هتعملها اي حاجه، فبعد لما انت تسلق البيضه تعمل ايه؟ هتجيب القشر ده كله. مش بس هعدل المايك وارجع لكم تاني. بعد لما انت تسلق البيضه خالص هتبتدي تجيب القشر ده وتحطه على النار تاني ربع ساعه كمان، عشان لو في اي بكتيريا في اي حاجه تمشي منه. اهو هبتدي ارجعه تاني في الطبق. عايز بقى انت تخليه ينشف، مش عايز تخليه ينشف، عايز تقدمه كده خلاص مش مهم، على راحتك. في طريقتين للتقديم. الطريقة الأولى اللي انت هتطحنه وتحطه مع الأكل أو تضيفه لخلطة التحديق، والطريقة التانية اللي انت تقدمه بالشكل ده وهما يقعدوا ياكلوا منه. دلوقتي اهو الجوز دوت متوالف ما شاء الله. كان في المطار لقيته متوالف فقلت افصله لوحده. ده عمره 7 شهور. والجوز ده في حاجات بردك لسه متبقتش. هبتدي دلوقتي اقدم لهم قشر البيض. هي كده نص بيضة كده، نص قشر بيضة تحطها لهم وهم يبتدوا ينزلوا يلقطوا منها. وودك زي ما انتوا عارفين الجو حر جدا، فانا كل يوم برش عليهم بالبخاخة او احط لهم كده زي طاجن كده يستحموا فيه. وهبتدي اكمل بقية وضع قشر البيض. اهو هما هيبتدوا ينزلوا يلقطوا منه. اهو زي ما انتم شايفين الجواز اللي عندي ما شاء الله، اول لما حطيته لهم نزلوا يلقطوا منه. بس بصوا لقيت ايه. بصوا لقيت ايه، لقيت نمل في القفص. في نمل في القفص. فانا هبتدي اخلص الفيديو وهو كمان النملة نزلت في الاكل. اهو النملة اهو. فدلوقتي هخلص معاكم الفيديو، وعشان النمل ده مضر جدا وممكن يأذيهم، هخلص الفيديو وبعد كده هبتدي هنضف القفص واطهره. اهو قشر البيضة ايه، وهبتدي بقى احط قشرتين البيضة دول في المطار اللي عندي. اهو بص انا حتى لسه ما كنستش الارض، مليانه قشرة بتاع اكل العصافير. اهو اللي هيسألني برضك انت هتبيع العصافير كلها وهتقفل القناة؟ لا مش هقفلها، هسيب جزئين تلاتة. هسيب جزئين تلاتة عندي مش هبيعهم. ايه انتوا شايفين ابتدوا ياكلوا منها. نسيت الجزء ده هحط له بعد الفيديو. وهسيب لكم الفوائد بتاعت قشر البيت ده في الديسكريبشن بوكس. ده افضل كالسيوم موجود في اي بيت. متنساش لو عجبك الفيديو دوت تنزل تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة، والقناة تكبر بيكم بإذن الله. ولو عايزين اللي هو الفيديو بتاع امبارح اللي هو الاختراعات دي للعصافير، تقولوا رأيكم تحت في الديسكريبشن بوكس، قصدي في التعليقات، وانا هاخد برأيكم. زي ما انتم شايفين لسه حاططها، العصافير خلصتها. شايفين انت عامله تعمل ازاي. اللي هيقول لي طب كده النتاية هتحب قشر البيض واول لما تبتدي تاكل البيض؟ لا هي مش تعمل كده، كالسيوم ليهم هيخليها مش ما تعملش كده. عمالين ياكلوا فيه ويخلصوه.
وما تنساش بقى لو عجبك الفيديو تعمل لايك وسبسكرايب للقناة وشير على قد ما تقدر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا ابتديت اقلل من وقت الفيديو. سلام.